سلام سلام عمل العالم تركون نيشان علي فتواتن كوران انتخاتات التي كمي تخانو كل سلام ساير مسكن بوغني سلامين نسخاتكم وين بابزر لهم هو سلامكم بزح تركوا لي وعبتم التصفية انكو عدما ناوشان علي بسلام مزأخم لقى عبيت وين معري لو ما عندي حزلكم بمزأخو فيديو عن نجوز حجزي كنت بروز أنا حنا بتعمي بتصفى بتعجزي كنت بروز أنا حنا نجاريين يوم مالتيو مقعدة لكم أنا بوجني بتعمي إذا سيلني نسون تأيو نزل لمو نفط فيديو قبلكم يوم مالتيو نشان عليه حد يشتغلكم سبسكرايب نبرزكم قعد لايك شير نالوركم أبرتاتوني ونت بدأم بوجود سيتأبق إيه نبرة نو إيه نجار مالتنا إذا نجار الزكاني كل سمنتان كبر كل سمنتان دز كله كم أول إذا عددي من تان كتقاملو شير بلو بتري عد زل بفلاي دما عد زل سر يتقامو أساريحهم من تان كلواتو زعد لزي كل سبي يتقاملو بحالتي نسنتاي كبرات حواتي كويت بهالهاجر مبزحتنا نفتوى أنا حق مزرعة كويت كير عيفلت أنجن أو خيرا صريحا زمزة هيوتن تلويتو بتشازي خانسي تعدي من بارطعم كم تنايكالي عد خمزي كنا نخول نجارة متشو كم زخانتين زي مسكرة أو بزي حنزمزة مالتيو لك عبيت وي معري إنه كويت فيزا تجمير له النام متاق أوزينه إذا متاق أزيدهم بخامة ينزل حبيرنا كلام بوينا اسكعبي دفز تخطات لو برجز أفتفوتو أميت لكم مني خويا كرأيكم خون تصفى يجبر مالتيو تزفلت كويت مالتيو حدا جزيت تجميري بحال حدا جزيت تقاريزي بحال أنا كان كويت خيري له بيروت 3 عامات صريحة كبيروت نكويت كبل إلي العد آتي أم ساعات خلقين لك فيزا مز إلي أو تكيت مسوى صحوي ما يصير على جامي تعازينا كويت كل سبي فتوى أنا أقول مكير لاني رأيي قندو ما يتساقعي زيابير كده زيولو كل نجار مرمرة كيرة فيزا مز إلي منامن تكيت كنا أرد مثلنا تعازي مالتيو أنا بتلي دم أو دبي سعود زنيه مكران ساعنا مكران ساعين زنيه نفلتينا مكنياتهم بذز حساب دبينا سعود يزمز بتهلي سعودي ببحر كونس لأن بز سرحتني له بقولك عندما سرح زي مهلاو نعنا هيج أنا سرحي اللي مالتيون نالك عبيت وي معري كويت كتكرات داليا أنكو عاد لكن كم أقوم بكونترات سرحة ويكعني بكونترات يخون بمنم أبز عندك السرحة خلخن زي تمتشوك النجار الحر أخوينو توليلكن زعد لزي كتك أما مخرج محلالف مالتي بثلي كنت رات سرحة دموسكن وحد اندحر خينو حدا كلايك عني زيت متشوكن جزاك خوني خلت عاد زيت متشوكن بتشاب بزخانة مخنيات زيت متشوكن نجرت اللي كويت خافيتو سلازنيو بدموز خانة بخالي خالي زحشت عاد سلازخانة حدلو تتأملو كأخ عني أبعد زني هسه ببحر بخالي كابزن كاراتت كويت دموزو قنجوس لازخانة نكويت بروسس كجمر بزيادة آمي نحواتكم يمسراج ديز بحال طعم زينا حلف لهم طعم زينا أوصح لهم مالتنا كم زي كذل صحيفهم للنيوزم إمباسي مالتيو حاضرنا ننببو يميسيونو ميري بكويت يميسيونو مالت نايت هاجر سمي مالتيو نايت مراحي يميسيونو ماري بكويت يأجر وسط قداي مينستر كهونت ميجر جنرال علي مسفر الأدواني قال توايايو بلو يقتلال بكويت يفيدري بالا مولو سلطان أمباسادر دكتور سعيد محمد بكويت أجر وسط قداي كهونت كميجر جنرال علي مسفر الأدواني قال بزاريو إلات جون 12 مالت بايزوي زاري 15 نو لما عنت نحر على أيو تسفى يقبر 3 معلت خينو ونيهم مالتي ساعته مستواك خبزوزو جون 10 تخلتها كلتشحن 25 بيتاتشو تجنانيتن توايتنال
በውይይቱም ክቡር አምባሳደር በሁለቱ አገራት መካከል የተፈረመው የስራ ስምሪት ስምምነት በቅርቡ ወደ ተግባር መሸጋገሩን ተከትሎ ቪዛ እንዲለቀቅ ተጠይቋል ይላል። አያይዘውም በአገራችንና በኩዌት የጸጥታ ተቋማት መካከል ስለሚኖረው ትብብር ያነሱ ሲሆን በኩዌት መንግስት ለዜጎቻችን እያደረገን ስላለው ድጋፍና ትብብር ምስጋና አቅርበዋል ይላል። ሜጀር ጀነራል አሊ ሚስፈር አል አድዋኒ በበኩላቸው ይላል አገራችንና በኩዌት መካከል የተፈራረመው የስራ ስምሪት ስምምነት ወደ ስራ መግባቱን ተከትሎ በአጭር ጊዜ ውስጥ በሰራተኞች ቪዛ 20 ቪዛ እንዲለቀቅ ተናግረዋል። አክሎም ከአገራችን የጸጥታ ተቋማት ጋር በትብብር ለመስራት ፍላጎት እንዳለ የገለጹ ሲሆን በኩዌት ለሚኖሩ ኢትዮጵያውያን ዜጎች የሚደረገውን ድጋፍ ትብብርም ተጠናክሮ ይቀጥላል ብለዋል ይላል ጽፈቱ ማለት ነው። ያው 20 ቪዛ ብቻ ነው የሚላከው ለጊዜው ነው። እኔ ከምዚ መሞከር ዝባል ነገር መጀመሪያ ሰዑደ ከዕጸኸሎ تعاطي كخفت كله بيانس كومزياتي بعشرة بحمشت ناقور يوم جميرمو مكنياتهم نمكورا أيوم مالتي عسرا فيزا حيث زل أخذله بتشاز خونو خينو مخفاتو يو كويت اسكي كندي عامة تقبر شو عادة شو منت عامة تقبر بحقه وكابز خفت مالتيو من الوقت سبسة تخيط نبريخا جنب بمنقص درجة بحقاوي كابز حدث بس عامة كيرو يو انديام كابا 10 عامة هاي يكبر بدعمة أنيح يوم مالتيو أنا رجع بيتوي إنكم حدث فلكم كويت هاجر كم تزفلت جموزة بتحمي أنجو كاب عالمنا تي علو استبهال الشرفي ناي كويت ديناريو بتحمي خبر نعملت ناي كويت دينار حمش تميتين لا حمش تميتيو سلازي ميتي ناي كويت دينار كان دحر جموز وزيو 50 شح بوحرو 50 شح نهو مالتيو كاوب لعلمو كجورو تسفاني جبر أنا رجع بيتوي معري اسعد لزي كيهم لتأكم بفلاي دما عد زلسل كم تزفلت حزي ساودنا دبي بحرين نجزيو بزح سب أيل أخون زلوا بحرين كافز عصون اجتماع التجير الله دبي الناس ساودون قد ما حزي استجرب بروسس الأمبر حدشتي أيل أخون زلوا أبز حزي كزي ومالتي كبرات ديانس حال حليفو كل أخلوون بتعمي حجز أفق أيو لمد زلوا ودوك أنق أزخ إلهم بسيوسي استفتنا سميم زل أخون نسون حال حليفو يبر كم تنايك أدم كم دليت كم خادس يلي إننا سعودي دبي بحرين جوردان بيروت خدا سبات مالتيو جنزف كن كيت باللعاء أو إيربورت بتعمي عاوي تفتش إنه أيو سلازي جنزف كن كيت باللعاء ترنقا قبراء ناوزين الأخي ناوزي خندو زي كفول جالة زولو أي تأمنوهم مالتيو دك عبيتوي إننا نكويت جن كم زيز بالحق وز إنهم كعدس ولكم كويت نمخار تزهجاجو بتلي أو زعد زيت ما تشوكن تليو كي تعز أورما زعد زيت هتأمالو بفلاي دما عد زل سبع عد زنكرات الزلو ببحرن بجزع المزيو عدد لالو عدد صحاين هاررون زخون زلو زعد الذي تتقمتن كونو شير بوللهم مالتيو كبرات حواتي أنا بتعمي دسيلني شير لايك سبسكرايب ورودك عبيتوي حسب ريتهم دما كومنت صحفوا بزي فيديو زي استلعلك إرزل لكم نجرت هليو كومنت صحفوا لي كم زابير فؤاد كمل لكم إياه